وهلا نحن موجودين هون اللي هو هيدا المبنى الرئيسي او الادارات. اوكي، نعمل برمه؟ يلا. نحن بلشنا تعرفنا على بعضنا وما خبرنا الكل نحن وين وشو عم نعمل اليوم. بيشرفني عن جد الموضوع ان يكون عندكم اليوم بجمعيه مؤسسات الامام الصدر. استاذ نجاد، حضرتك مدير عام، خبرني نحن اليوم وين وشو رح نعمل، وبرجع بعيد وبصر انه كثير مبسوط انا جيت لعندكم تعرفت عليك. نحن مبسوطين، اهلا وسهلا. واقعا انا فرد من الافراد اللي بقول لك اهلا وسهلا، ولا هو بهالمؤسسه الكل بيقولوا لك اهلا وسهلا، وبيقولوا للكل هيدا بيت اكد لك انه من بيوت الامام الصدر، لانه نهجه وفكره عم ينشغل هون بعنايه سترة باب الصدر، واللي هي بلشت معه المسيره من 63. هون عم نحكي ب 488 صبيه، صح. بجمعيه للايتام، بمدرسه، بجامعه عم تنعمل، بمطعم، بضيعه 32000 متر مربع. صحيح. شو رح نعمل اليوم؟ شو رح نعرف الناس اليوم؟ اليوم عم نسلط على جمعيه مؤسسات الامام الصدر، اللي هي اليوم اكثر من فكره ميتم او عدد اذا صح التعبير، بس نحن حنحكي بالاعداد. هي اكثر صايره عم تعمل نهج، عم تكمل سيروره لمواطن صالح، انسان سليم بالانسد. هيدا المطلوب، فنحن بنبلش فيه من هون، وهيدا اللي بنقدر نقدمه لوطننا. مثل ما تفضلت وقلت انه غيرنا كان يقول مش شو قدم لك وطنك، انت شو عم تقدم لوطنك. المؤسسه هي اذا بقدر هيك اعطيك لمحه عامه، هي عباره عن 3 أقسام أساسية، الكور بزنسز إذا فينا نقول. الأولى هي العناية بالطفل، العناية بالأولاد، طبعا تحديدا بنات، والمدارس. الثانية هي الدائرة الصحية. الثالثة هي الإسهام المدني اللي نحن بنحاول نقول عنه الومن امباورمنت. خلينا نعمل برمه عليه. يلا. هيدا منقوش الزعتر مع جبنه. ولا عندهم مستقبل، نص جبنه نص زعتر. انا لإلي المنقوشه طلعت بالاخر صف ماتيماتيك. هاي جانا. خبريني شو بتعملوا هون وحضرتك على شو مسؤولة؟ نحن هون بالقسم سبيشال اديوكيشن ديبارتمنت بنستقبل الاولاد اللي عندهم صعوبات تعلميه، صعوبات باللغه المحكيه، صعوبات بالحكي بالمشي، وكمان مشاكل سمعيه. هن بيتعلموا مثله مثل اي ولد بمدرسه عاديه، بنستعمل المنهج اللبناني، بس اكيد بنعمل ادابتيشن بطريقه التعليم او حتى بطريقه التقييم للولاد. كم ولد عندك هون؟ بهذا القسم في 100 ولد، هن موزعين ما بين كي جي 1 للجريد 7. غير الخدمات التربويه اللي بيتلقوها الاولاد، كمان في عنا فريق معالجين، في عنا اورتوفونيست، بسيكولوج وارجوثيرابيوت. سو انت عندك اليوم اولاد هون يمكن ما بتسمع منيح؟ مزبوط. ما بتحكي منيح؟ ما بتمشي منيح؟ قلت شغله كثير مهمه، هي انه نص الشغل واكثر بالبيت، فلازم نعلم الاهل تهن يقدروا يعلموا اولادهم، وهالشيء انتم كمان بتستلموه. خبرني يحيى. أنا قريت 25 قصة وتحديت، مع إنه كان في ناس طبيعيين، بس نحن تحدينا ووصلنا للي بدنا إياه. واو، مبسوط هون عم تتعلم اشياء كثير جديدة؟ إيه. خليك بصحتك، أنا انبسطت عرفت عليك. سولار بانلز. نايس. فكرة نحن كمؤسسة خيرية اجتماعية عنا شقين. شق انه بدنا نزيد الفندز. طب هيدا الشيء مش بايدنا، لانه الناس اذا معها او ما معها، بينما انت توفر، انت بايدك هاي الشغله. مزبوط. بارت الثاني علينا انه نثقف. عملنا ندوات وقعدات
حتى بالمدارس والزملاء انه جايز نقدر نسعف لبنان من عبر كهربته، مثل من عبر زراعته، مثل صناعته، مثل ما بدك اياه. شيء كمان بحب اقوله انه نحن ما عم نروح ونحط باتري بانك، هيدا شيء مكلف ومنه افيشنت. نحن دغري اون جريد بالضبط، نحن رايحين اون جريد، والاون جريد تبعنا مع النت ميترينج بنصير عم نعمل شو؟ مش بس عم نوفر على دولتنا اللي بنعتز فيها وبنحبها، كمان عم نعمل مقاصة. رح اقول قصص مثل ما هن، ويمكن الناس كثير فكرت فيها، انه واحد بيقول انه بدل ما تصرفوا مصاري على هول صرفوا مصاري على شيء ثاني، بس اليوم عم بتقولهم بطريقه كثير مهمه وكثير مهمه، وفتحت عيون على اشياء اهم. واحد، عم تربوا الناس، عم تعلمون. اثنين، عم بتوفروا كلمه من ذهب. ما فيك تامن مدخول، بس فيك تامن توفير، وهي شغله كثير مهمه. ما في بطاريتين بكلفوا كتير غالي. وبالاخر الكهرباء، اللي ما بيعرف، اللي بيركب سولار بانل، ان شاء الله كلكم تركبوا على سطوحة بنياتكم، فيكم تبيعوا الدولة، يعني العداد بيعمل بالقلب، يعني شو ما بتصرف بترجع بتستعملهم بالعكس. كتير بهمنا انه هيدا الانسان، خلينا نقول هيك بالسنتر، مثل العين. الانسان اللي نحن بخدمته، مش بس اللي هون، بخدمته بكل لبنان ويمكن برا، هو بب العين. نحن كلنا حواليه 360 درجة. فاذا بدك بالاكل، بالفوتوفولتايك، بالكلمة الحلوة، بالعبطة، بالبوسة، يو نيم ات، مهم نكون حاضنين. اكيد بدنا نعمل كلنا سوا، بدنا نعمل وطن. مش مجاملة، واسمح لي اقول لك اياها مثل ما هي. الجمعية وفي كتير جمعيات بلبنان، هي من المرات القليلة يلي مش بس عم بتعرف على جمعية، عم بتتعرف على تفكير سليم ومتطور، والطريقة اللي بتحكي فيها، والطريقة اللي بتفسر فيها، والطريقة اللي بتحكي فيها عن الإنسان كإنسان وعن البلد، والكلمات الصغيرة يمكن أنت ما بتنتبه لهم لأنه صارت من جوا، بس بتحكي عن أمنا وعن بلدنا وعن دولتنا وعن هالولد. وخبرتنا قبل شوي ما لحقنا نصورها عن العين، يلي أنت كل ولد هو النص ونحن كلنا حواليه، عم تبنوا أجيال المستقبل. وهذا الشيء عن جد it warms my heart. يعني هذا نحن سوا وكثير من الحبايب اللبنانية كمان. كثير بنشتغل على بيئة محفزة للتلاميذ، بيئة يكون فيها قيم. يعني موضوع النظافة هذا خط أحمر عنا، إياه خبز يومي. كيف الأكسجين نفس الشيء. أكيد بالأولويات عنا هي مناهج متطورة، الأولاد والبنات عنا يكونوا مرتاحين مبسوطين، عم يتعلموا يلعبوا، بيروحوا على البيت مرتاحين. يعني كثير بنشتغل على نفسية الولد وعلى شخصيته. عم تبنوا أجيال المستقبل اللي بيقدر يفوت على حياة جامعة إن شاء الله. مشغل الخياطة. وبيجوا لعندك التلاميذ بيتعلموا؟ تعليم لا، بس هلا في مشروع جديد بيطلع، انا بزورهم من الصف، بكونوا عم يعملوا نشاطات بالابن والخيط، بشيك عليهم، بساعدهم بهيك طريقه، يعني شوي شوي. بس بينزلوا بيصلحوا تصليحات، بنعمل لهم اشياء نشاطات كمان، بنخيط لهم اياها. يعني اذا فيني اقولها creating street smart kids. ايه فيري ترو. وهلا حتشوفوا بالكيدز جينيوس، يعني ملاحظ الليفلز، بمعنى انه عم تشوف شيء كله حجاب وديني، وبنفس الوقت عم تشوف موسيقى. اثنيناتهم بيمشوا مع بعض. نوضح انه انتم بكره بدكم تعملوا تنعتبر جولي ديزاين. هذا صف من اصل اللي بنقولها مدرسه، يعني من المدارس الفنيه بالجولي ديزاين. بس هيدا البيسك، ومثل ما بتعرف انت. واعمارهم تقريبا من اي عمر واي عمر؟ 14 بلس، من 40 ل 14. مش بالعكس، مش 14، 40 14. حبيت الفكره. نايس. انتبهتوا كل جمله لها طريقه تنقال بطريقه بوزيتيف، بتعقدوا كلكم. عم
بيعمل اوفر فيو بالاخر، بصير مبسوط باللي عم بتشوفه، باللي عم بتعلمه، اهم من اللي انتم عم تشوفوه هي النفسيه اللي عم بكتشفها، وهيدي طريقه الحكي، طريقه التفسير، البوزيتيفيتي، التربيه، التفكير على 50 سنه لقدام، وبناء شبيبه للمجتمع متمدن بحب هيدا البلد، بحب حاله اكثر بكثير من بس جمعيه ومن علم يعني ايمتى بنجي بنشتري اول غرض هون؟ على العيد، خليني اقول على على العيد. خليني اضبط هيك. لكن شغله كثير يعني من هلا تكون خلص اديتنج الفيديو بيكون الناس عرفت انه صار فيها تجي على قد بالضبط ثقبناها. إيه. وهون فيكم تبيعوا كل الاغراض اللي بتحضرون، كل الأغراض، البنات اللي هن اللي شفنا الفضه، الكاربت، السجاد. مظبوط. عندنا حتى الثياب، يعني مثل ما انا لابس اللي اسمها روزانا المارك، صابون انقلرات، سو هيدا بيسكلي يعني ارتيزانا كله. اليوم في 136 ولد، الكاباسيتي اعلى وعم بيزيدوا. بدي اقول لك لحسن الحظ بنفس الوقت يعني انه نصهم هن بناتنا اليتيمات، لانه كنت خبرتك بناخذ من عمر 5 سنين، سو بيكونوا بالكي جي 2. اوكي. بس عم اقول للخدمه بالنهايه يعني نتمنى نخدم بعد اكثر. كثير حلو، حتى الضوء من فوق. جدا. هول سولار بانلز، هول السولر، هول البي اي بي في، هول طلبناهم من الشركه. سولار بانلز وبقطعوا ضوء. مزبوط. شو حلو الاختراع، يعني بدل ما حدا يحط بس سكاي لايت، سكاي لايت ويصير عليهم شتاء ويصير كلهم وسخ، عم بيستفيدوا منهم الكهرباء. تمام. هول 42 كيلو وات بيطلعوا. امبرسيف. هيدي معروفة انه وقتها اسس حركة محرومين ليس بين المسلم والمسيحي الا التآخي والتكاتف والمساواة حتى في الحرمان. وين وصلنا؟ هيدا فينا نقول وصلنا على احلى محل. اوكي. منه لانه في اكل هيدا اهم شيء. بس الاهم من هيك واقعا بتلاقي هون بس يتجمعوا هالولاد الصغار وهالصبايا، بتلاقي احلى عائله مكونه من 400-500 بنفيشري للاكل موجودين هون. بتلاقي انه هيدي سفره رب العالمين، هيدي منا رزقي ورزقك، هيدي من الله، هي احلى سفره، وما ان شاء الله ما بيكون العشاء الاخير ان شاء الله ان شاء الله ان شاء احلى الله. مائده. وقالوا لي جوا في مطبخ كبير، قد ايه كبر المطبخ؟ عم نحكي كمساحه يعني اولموست بحدود 900 متر. واو. سو هون مش بس هون هلا كنت عم تخبرني انه بتعملوا جبنه، ايه هلا بتعملوا حليب، بتعملوا طبخ. طيب تعالوا معي على المطبخ، المنطقه اللي بتهمني كثير، ومحضرين غدا كمان. بيلفت النظر انه مطبخ عن جد برجع بعيد، ستيت اوف ذا ارت. ما بحياتي شفت افران هالقد، برادات هالقد، نظافه، الترتيب، الفايب، الريحه، جنون اخوات يعني، ولا قدرت القط غبره على الارض. وحرام هذا المطبخ ما يعمل اكثر بكثير من هيك. أكيد. اليوم بيعمل باتيسري، حليب ولبنه، وانتم مستعدين انه هيدا الشيء ينتقل انتو كيترينج اذا حدا ساعد. ايه اكيد ايه بحاجه نتساعد، لانه في نقطه كثير اساسيه، ما تنسى انه في اوبريشن ماشي، يعني عم نحكي عن 1017 خدمه عم تتقدم بهذا المكان اللي هو هالمؤسسات الرحبه. صار وقت الغداء هيدا المطبخ اللي شفتوه، هالشفيه الموجودين بيطعموا اكثر من 480 ل 490 شخص كل يوم، غير الموظفين الموجودين. طلعوا الجو، ما في تمثيل يعني، مش لانه شايفين عم بيضحكوا، الكل عم بيضحك، الكل مبسوط، طريقه كثير كله معود عليها. بياخذ الصينيه، ليكوا بعمرهم ما حدا بيساعدهم، بيعبوا بالصينيه الرزات، بيعبوا السلطه، بياخذوا تفاحه وبيروحوا بيقعدوا. وهلا رح اقعد معهم اتغدى معهم ويكون خلص النهار. نتغدى معهم. ميرسي. هيدي البورسيون بتحطوها للكل، مزبوط؟ سلاد، رز، ونص تفاحة. الشوكة هون،
معلقه اذا بدي، ورايح اتغدى. فيني اقعد معك؟ حيلا حدا عباله يساعد، حيلا حدا عباله يدعم بيقدر. في ناس يمكن بتقول انا ما معي مصاري، مش ضروري، فيك تجيب كيس رز بقدينا. مظبوط، هو هيك. في عدة طرق للمساعدة مثل ما تفضلت، في ان كايند بشكل عيني، في بالخبرات. فتخبركم عن الاكلات. اول شيء رز سخن والسلاد فريش، قرشة الخيار عظيمة، بندورات عظيمين، حس حالي بمطعم بس عم بخبركم اكلاتهم طيبين. والرزات طعمتهم كتير طيبة، بهاراتهم كتير لذيذة. طيب الاكل؟ وانا كتير انبسطت فيهم، والاكلات بيلبقوا لحدا من عمرهم، مش بس بيلبقوا لحدا من عمرهم، بس كمان مش عم بيطعمون شو ما كان ابدا، بعتقد عم بيربوا لهم كيف يستوعبوا، كيف يستطعموا لبعدين. وساعات اللي بيكونوا مبسوطين وعم بياكلوا شبعانين بيقدروا يستوعبوا اكثر تا يدرسوا احسن. مبسوط فيكم كتير. ما بعرف شو بدي اقول، بدي اقول انه بدنا نخبر الناس شو شفت، بعتقد شافوا كفايه. بدي اقول لك انه انا تعلمت، بدي اقول لك انه فتح قلبي، بدي اوعدك انه ما رح تكون اخر مره. بدي اقول لك انه بنبسط، بتشرف اني اكون قاعد مع اولاد صغار وعم باكل انا وياهم وعم بشوف هالضحكه. انا فيني اقول learnings of the day، شو انا تعلمت اليوم. تعلمت وبنبسط شوف بسط جنون، ضحك جنون طبيعي، ما بعرف ترجمها بالعربي. وهيدا اصلي 100%. واللي عم بيصير هون هو عائله عم تكبر، بيحبوا بعضهم، بيتعلموا من بعضهم، ويلي عم تعملوه شغل بعقد بيصور. يلي بيجي لعندكم بيبكم مفتوح، بيستقبلوا كل العالم هيك اكيد. ورح عيدها، وعن جد بقول لك تعلمت منك كثير وحبيت كثير انبسطت عرفت عليك. ثانك يو. جمعيه مؤسسات امام صدر، صح هاي الجمله، هيدي اسمها هيك يلي هون الاساس بس موزعه بكل الجنوب، ومن بيروت للجنوب. صحيح. انا كثير بشكرك، وبشكر انك جيت وعم تحسسنا انه دائما نحن مش لحالنا. انت كمان بعملك عندك رساله، بنلتقى. واسمح لي اذا بتسمح لي اشكر كمان ست كارول غندور اللي هي كانت سبب انه نحن سوا هون. انا بدي خبرك شيء، اكيد القلب والباب مفتوح، العقل كمان مفتوح، وبدي اقول عبرك للكل، اذا نحن قادرين نعمل هالجمال اللي تفضلت فيه بجمال كلامك وقلته، فاذا كل العالم فيها تعمل، مش لحالنا بنقدر نعمل، كلنا بنعمل. صح. ونحن مستعدين لنعمل اكثر مع كل الناس. صح عن جد. اللي فيني اقوله اكيد انتم جمعيه عم تعمل شغل كثير منيح، مش بس عم بتقول تعالوا لعنا، عم تجي تقول طالما نحن عم نعمله بيرفكت مزبوط، بندعي كل الجمعيات تعمل ذات الشيء. صار لي ما بعرف قديش 4 5 6 ساعات ما سمعت كلمه نق، ما سمعت شيء نيجاتيف، ما شفت الا بوزيتيف، ما شفت الا شيء عم نحكي عن تطور الشباب، ما عم نحكي الا عن بناء مستقبل، ما عم نحكي الا عن حب للبلد. ميرسي كثير، وبوعدك مش اخر مره. مشوار بيخلص وان شاء الله نكون انبسطتوا فيه. اكيد.